السلام عليكم الاخوات، واش راكم؟ بخير؟ ان شاء الله تكونوا مهنين وبصحه جيده. انا بخير الحمد لله. اليوم رايحة ندير قهوة للعصر، رايحة ن partager ها مع متتبعات مطبخ وروتينات ملكه. قبل ما نبداو نصلوا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. تعرفوا خواتاتي، دائما مور العيد يقعدوا لنا noix de coco، يقعد الكاوكاو. قلت ندير قهوة للعصر. بسم الله، واش عندنا؟ رايحة نحط 3 حبات بيض، والبيض دائما انا نعمل نقول للبنات دي عواتق، دائما نقول لهم شلوه. حنا الكبار شتو نشلوه، بصح بنات صغار ما يعرفوش. 3 حبات بيض، تحبي زوج اخوات ولا زوج ثلاثه، انا على حسب الكمية درت ثلاثة باش يجيني بزاف. هامليك 3 حبات بيض، نديروا لهم قرصة ملح، قريصه ملح. دائما نديروا الملح في الحلوة باش ما تجيش صامته. هامليك قرصة ملح، ندير معاهم كاس سكر ناعم، هذا سكر glacé. اللي تحب دير سكر هذا cristallisé تاع القهوة دير، بصح تخلط مليح بال batteur باش يذوب. نخلط هذاك السكر والبيض. خلطو مليح، هذا ما بطاوش parce que ناعم، السكر ناعم يذوب. كاين دول عربية مصريات يقولوا سكر ناعم. بلا ما ننسى مغرف تاع فانيليا، la vanille، فانيليا. هاد الحلوة اقتصادية، رايحة نديرها بالزيت وتجي طرية. والسر تاع الطراوه تاع الحلوة تاع الزيت هي نديرو نشاء ذره، مايزينا. عندنا كاس سكر نقصو منه، زيت نقصو منه اصبع، هذا زيت نباتي، حطوه بشوية وخلطوه. دوك انا نكمل نخلط الزيت ونرجع. شوفوا هذاك الزيت كامل داب، لازم يذوب مليح. خلطته مع السكر والبيض. دوكا عندي نشاء الذرة، دول العربية حنا نقولوا مايزينا، نص كاس. المايزينا تخفف الكاطو. نخلط. خلطت هذيك المايزينا نشاء الذرة، خلطو مليح. راح نحط باش الحلوة تجي بنينه. عندي جوز الهند، نديرو زوج مغارف زوج الهند كبار هكذا ولا ثلاثة اللي تحبي، باش الحلوة تجي بنينه. ونحط خميره كيميائية وحده. قعدوا من العيد شوية شوية غادي يدير حلوة يلقاها لولادو. donc خلاص نخلط ونلم بالفرينه. الريحة تاع noix de coco راهي دوكا نبداو نحطو في الفارينه. الفارينه دائما نقول لكم غربلوها، انا صيرتها باش الكاطو يجي خفيف وفيها تاني نبقاو تخش نكونو صيرناها. هذا الكاس الاول، هذا العبر تاع كاس اللي كيلت به الزيت والسكر، كاس الاول. نزيد كاس ثاني حتى تولي عجينه طرية، ما تيبسوهاش بزاف تاع الزيت تجي طرية. هذا كاس ثاني. دوك نخلط، دوك نخلط ونزيد ثالث. درت 2 كيسان، هذا الثالث، نزيدو الثالث بشوية. درت. 3 كيسان فرينه. دوك ندير يدي باش نعرف القوام، لا كفاو 3 ولا ما كفاوش. نزيد شوية، نص كاس ولا هكذا. شوفوا نديرو نص نص ونشوف حتى تتلم تولي طرية. خليت هذاك نص، خليت منه شوية. دوك نلمها. شوفوا العجينة تكون طرية، شوفوا تاع الزيت تكون طرية. دوك انا نلمها ونرجع لكم. هاي العجينة دركا رايحة ندير des boulettes صغار، خاطرش فيهم الخميره، ما ديروهمش كبار، ديروهم قيس حبه تاع الجوزه هكا صغيورين هكذا. والسنيوه رشوها بالفارينه ولا ديروا papier cuisson. انا ما بقى ندير papier cuisson، خلاص لي وش عليه، رشوا بالفارينه. ديري des boulettes صغار ونستفهم. وال four اخواتي راهو يسخن، ديروه يسخن باش الحلوة ما تجيش يابسة، لازم سخون دائما، ال four دائما يكون سخون هكذا. دوك انا نكمل نستف الحلوة في السنيوه ونرجع نشبحها معاكم. لازم نحطوها طيب. حلوة الزيت ما تخلوهاش تحمر بزاف، غير تصفر تصفر شوية من تحتها، نشعلوا لها من فوق à peine شوية، تاخذ لون شوية وردي ماشي حتى تحمر تيبس. نرجع لكم. هاي الحلوة كيفاش طابت، شوفوا شعلت لها شوية من الفوق، خدات هذاك اللون شوية، هاي ليك تجي شوية صفراء، شعلوا لها من فوق à peine. هاي ليك دوك نشبحها معكم. عندي شوية شوكولا قعدت لي، قلت لكم يقعدوا كامل من العيد. هاي ليك ذوبتها، شوية كاوكاو محمص ومرحي قعد لي، وشوية تاع noix de coco جوز الهند حمصتو شوية. دوكا نجيب الحلوة نغطسها في الشوكولا، شوفوا نديرها هنا. حلوة بالزيت اقتصادية، ونغطسها بالكاوكاو. هاهي الشكل تاعها شحال شباب. دوك نكمل نشبح الحلوة ونرجع لكم. هاهي الحلوة بعد ما طابت، شوفوا نص اللي درت لها noix de coco جوز الهند، ونص درتها كاوكاو محمص للزوج، كي جوز الهند كي الكاوكاو محمصين مرحيين. شوفوا شحال جات شابه للضيف وتجي présentable. هاي ليك دوك نقسم معكم حبه، دوك نقسم معكم حبيبه كيفاش جات. شوفوا تجي بالكاس زيت وجات طرية. وشنو السر تاعها؟ هذاك نص كاس مايزينا، مايزينا الدول العربية، نشا الذرة ايطاليا حلوة. ما تنساونيش في j'aime، abonnez في مطبخ وروتينات ملكه. ما بقى لي نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.